السلام عليكم. راح ندير لكم recette vite fait، خفيفة وظريفه. شوفوا، درنا la crème de mascarpone، درنا la moitié تاعها، زدنا معها 3 cuillères، 3 مغارف تاع crème de pistache، ضربناهم بال batteur، بال fouet، طلعناهم bien bien. طلعنا عندنا هذا كاطو تاع نغطسوه في القهوة، حاجة سهلة ماهلة، spéculoos هذا شباب بنين هذا. نتوما الكاطو اللي يعجبكم، اللي ياكلوه ولادكم، ستفو كاع الحبات، حاجة خفيفة ظريفة كامل. Voilà voilà voilà، استفنا كامل الاخر الطبقات، نحكمو la crème، voilà. نلسو كاع الطبقة، نلسوها كامل كامل vite vite. درنا كاع، ملسناها. عندنا le pistache رانا طحناه، ال pistache نطحنوه في البو، رانا طحناه vite vite. صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا إن شاء الله، يتعدى علينا بالصحة والهنا، رمضان كريم. عمرو كاع بال pistache باش يجيكم بنين gourmand، يجي gourmand. Voilà voilà، نعمرها بالحبات تاع ال pistache، voilà. وما تاكلو حاجة صحية، ماشي تاكلو غير la crème. هذيك la crème chantilly غير évitez-la s'il vous plaît، évitez-la، ما فيها حتى فيتامين، ما فيها حتى واحد. صايم كاع النهار، كاع النهار وانت صايم تروح دير crème chantilly، واه عفوا، دير crème chantilly، دير حاجة اللي مفيدة، ديروا حاجة صحية، ماذا بكم ديروا حاجة صحية. شوفوا، عمرناها كاع بال pistache. دوك نزيدو الطبقة الثانية تاع نزيدو la deuxième. ندير غير زوج طبقات parce que راكم عارفين الصيام انا صايمين، وما نغاسبيوش بزاف الحلو، نقصو شوية من الحلو، donc نديرو غير زوج طبقات، ما نديروش ثلاثة في الفطار ولا بالك صافي واحد صايم كاع النهار، ما نكثروش من الحلو. ماذا بيكم تنقصوا من السكريات. Voilà، هايوا نكملو كاع الطبقات. دوك نروحو نكررو نفس الخطوة. واحد البارفان راه فيه هاد la crème de pistache، واحد ال parfum parce que فيها la crème de pistache، فيها pistache، واحد ال parfum la crème de mascarpone هادي روعه روعه روعه، très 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 bon. دوك نكملو كاع، نديرو زوج طبقات. بس شوية parce que ال gâteau من يتشم خير في القهوة، من يشمخو الكاطو في القهوة يولي شوية délicat، غير بشوية تمسحي ليها باش ما تخسريش. شربناها بال fourchette تاع التزيين. دوك نرشوها بالكاكاو كامل، نرشوها بالكاكاو باش ما تجيناش trop sucré. نديرو كاكاو، كون ندير crème de pistache مع deux crèmes تجي حلوة بزاف. نرشوها كامل بالكاكاو، تزيين عشوائي. شوفوا، خرمناها بال fourchette تجي كما les tranches. والتزيين يوم تحب، انا باغي ندير pistache، ندير شوية pistache على نتيا le choix، التزيين تاعك هو le choix. نرشوها كاع بال pistache، ولا عندك حبات pistache. عندي chocolat truffe، وين راكي؟ هنا. Voilà. Chocolat amande cacao، amande cacao، chocolat truffe، le choix تاعك. نحوس عليهم. Amande cacao، هذا نزينو هذا. Oh là là، عندنا هادو. هادي chocolat truffe و amande cacao، amande cacao. هذه هي اللمسة الأخيرة، هذه هي اللمسة الأخيرة. شوية نصور بيدو. شوف كيفاش خرجت. شوف كل واحد le choix تاعو في التزيينه، كل واحد le choix تاعو. الا عندك les fraises ديري les fraises، الا عندك les bananes ديري les bananes، parce que les bananes ديالي يخرجوا مع الشوكولا يجو très très bon. انا كانت عندي هادي متواجده، عندي هادي، درت هادي. كل واحد le choix تاعه. وسهره طيبه. شوفوا، voilà le tiramisu تاعنا وجد. ما درناش بال poche à douille، درت غير بال fourchette vite vite. ديروها poche à douille تاني، تخرج لكم تاني شابه بزاف بال poche à douille. Donc انا بغيت نبدل الحية. وان شاء الله تعجبكم، بالصحة والراحة وصحة فطوركم، ونتمنى تعجبكم. اعطوني رايكم. تبغوا ديروا لها pistache من الفوق، عمروها بال pistache ولا la crème de pistache تاني. ما بغيتهاش انا trop sucrée، ما بغيتش ندير la crème de pistache باش ما تجينيش trop sucrée، donc درت غير هي. وبالصحه والراحه. Regardez, c'est très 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 bon. هي fort. La crème de pistache.